السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد معكم. كما كتشوفوا اليوم البنات غنشارك معكم الاجواء ديال العيد، الاجواء ديال العيد الكبير. ولكن ما حطيت لكمش فيديو ديك الساعة، ما حطيت لكم حتى دازت واحد المدة، ما كانش بالنسبة ليا انني monter الفيديو ولا هاي حاجة، ولكن قلت ضروري ونشارك مع المتتبعين ديالي اللي واقيلا نسيتوني حيت شحال هادي ما حطيت معكم حتى شي فيديو لمدة عام. قلت ضروري نشارك معكم الاجواء تاع العيد وكي داز مع العائلة، داز زوين. والواحد اللي يخطي عليه عائلته اللي من حمو دمو، خاطيك الناس اللي غير مشاركين الدم. صراحة الله العائلة شي حاجة اللي هي زوينة، العائلة شي حاجة اللي هي الانسان ما يفرطش فيها. كيوقعوا جوج مشاكل، كيوقعوا بزاف الضغوطات، ولكن كيبقى دمك هو دمك، وعائلتك هو عائلتك، خوك هو خوك، امك هي امك، عمتك هي عمتك، خالتك هي خالتك. خاطيني هاد الناس، ما كاين حتى شي حاجة اخرى. المهم بلا ما نكثر لكم في الهضرة، هاد الهضرة جاية وقتها. المهم غادي نخليكم مع الفيديو زوين الاجواء ديالو، نشارك معكم الاجواء وما تنساونيش باللايكات. المهم كنخليكم مع الفيديو حتى الاخر وما تمشيوش. لا القلبه القلبه كما كتشوفوا البنات عندهم هنا واحد الطبيعة زوينة زوينة زوينة، كاين غير الفيرمات، كاين البحر كما كتشوفوا، الجو غزال وهائل، ال secteur فين ساكنين واعر، les résidences، كلشي زوين. المهم كنحس هنا بالراحة. المهم انا غنكمل معكم الاجواء العيد، خليكم معايا. عليكم السلام. السلام عليكم، اللهم بارك. لا ما تهبطش. كيبانو قريب كيبانو ما تيكونش غير بحال الفرق شوية، هذا عليه شوية. هي الكرشه، الكرشه. يلا خديت انا، حيت انا ما كنت امي ما كنبغيش نعطيها هذه الغنمه. ولكن تما كغيتا شوف الحيلة كتبرد غيتا. مشي. شتي مزيان حيدك. عندك انا غادي نطبق عليك. ما ترخيهاش. ما ترخيش. عندك. شدي شكون اللي شدها في يديها؟ لا، من الفوق. صافي شديها بقى ثاني. هنا كيما تشوفوا سالينا وجمعنا وطوينا، بقى لينا غير السياق ديال السطح. المهم حيت انا سطح مشترك ضروري خصنا نسيقوه مزيان. انا كملت السياق ديال السطح وهما نزلوا السياقه مع الدروج ديال العمارة. المهم فرقنا المهام بيناتنا باش هكا يجي الشغل خفيف وما نتعذبوش وما نتعطلوش بزاف. صافي البنات، هكا دازوا الاجواء ديال العيد ديالنا. كنتمنى انه يعجبكم. نخليكم الفيديو تاع الاخر وغنقول لكم بسلامه، حيت باقي هنا الاخر ديال الفيديو ما عقلتش، ولكن صافي راه داز نهار زوين واخا شوية ديال الدمار وداكشي، ولكن المهم الاجواء ديال العيد. وخليكم هنا نقول لكم بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كاين فيديوهات زوينين غنشاركهم معكم، وبسلامه عليكم.